لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن سبحان الله. أحسنت لتدخلن المسجد الحرام إن آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فتح الله لك. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. سبحان الله سبحان الله. هو الذي أرسل رسوله
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وكفى بالله شهيدا هو
الله الله سبحان الله سبحان الله. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله سيماهم في وجوههم من أثر السجود سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ شیخ رجائیو وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. الله أحسنت أجملت بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. سبحان الواحد الأحد. والذي أخرج المرعى
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر ملتا الله سبحان الله سبحان الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر ويتجنبها الأشقى الذي
وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى لا والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها صدق الله العلي